الفترة الاخيرة. طيب، نخش في السؤال الثاني طوالي. زول او جهة نفسك تشكرها، تقدم لها شكر يا عبر سلام. منصتنا دي. يا سلام، أنا من هنا حابي أشكر شركة سوداني على وقفتنا الرجولية. يعني صراحة الإنترنت اللي ادتكم له سوداني أيام الحرب دي، لو مشيت له برا ما بتلقوه. لو قعدت تنشط من هنا لحد أول يوم ولدوك ورا، النت الموداك السوداني ده ما بتلقاه. شكرا شركة سوداني. أنا عن نفسي ما شغال بشركة سوداني، جاري واي فاي من الشاب الجميل ده، لكن هسه أنا حجيب سوداني. يعني سوداني وقفت وقفة تحسب لها كده وتذكر لها في التاريخ بتاع السودان، تاريخ حرب السودان 2023. الناس اللي وقفوا في الحرب دي. باغت زيت وقوم بالغ، لأن السوداني وقفت وقفة مع الشعب ده. طيب، رجال.